ببالك. اي اريد اناشد ابوي. يلا. يلا قدام كاميرا اريد اناشد ابوي انه يشتري لي سيارة. شو تريدها؟ شنو سيارة؟ شو تريدها؟ شنو؟ اي شيء، المهم سيارة. رانج روفر، توسان، جيب، لا اريده اي شيء. يريد يناشد ابوي يشتري سيارة لاند روفر قبل. اي فيها شيء بس. ايش بيها ال G-Class يعني؟ ايش بيها ال G-Class؟ ايش بيها ال G-Class؟ لا ما بيها شيء طبعا ما بيها. هي عمي ابوه رجال يريد سيارة، عمي اشتري له اي شيء، حتى لو كيكيو، حتى لو كيكيو والله، بس يريد دراجة. لا دراجة، لا دراجة، لا لا الدراجة الماطور كتال صاحبه عمي ما نريد، فالسياره مشي هي. ها هي. شكرا جزيلا، رمضان كريم. انا لمن اناشد؟ اريد سيارة. يلا ان شاء الله خير، ان شاء الله سيارة موجودة. اريد كيا سول 2022.